يا رحمة الله عليك يا ابو يزيد، رحمة الله عليك. طبطب ودلع. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده وكلام في الافلام. والنهارده معانا مسلسل دير ديفل بورن اجين الموسم الثاني. People like you can't make any promises. مبدئيا الموسم ده من احلى المواسم في المسلسل، ويمكن يكون من احلى المواسم في المجمل. فتعالوا نحاول نشوف مع بعض ايه اللي خلى الموسم ده من احلى المواسم وايه اللي بيميزه فعلا. احلى حاجه بالنسبه لي في الجزء ده ان المسلسل رجع للحاجات اللي بتميز المسلسل فعلا، رجع للحاجات اللي الناس عايزاها بجد. الاكشن، دراما الشخصيات، دراما المحاكم، الثلاث حاجات دول اللي بتميز المسلسل فعلا، ودول الثلاث حاجات اللي لما بنبعد عنهم بنبوظ الدنيا كلها. الموسم الاول رغم ان الاكشن كان حلو جدا، ولكن دراما المحاكم ودراما الشخصيات كانت في اسوأ احوالها. الدنيا ما اتحسنتش غير اما كارين رجعت واما ذا بانشر دخل على الخط، وده في اخر حلقتين. فالجزء الاول ما كانش احسن حاجه. الجزء ده بادئ بدراما عاليه جدا، بادئ باكشن عالي جدا، واستنينا دراما المحاكم اللي ظهرت في احسن احوالها في اخر حلقتين. تعالوا ناخد الكلام ده كله ونفصصه واحده واحده. لو بدأنا بالعالم، فالعالم ده اللي بيميزه فعلا هو التضاد ما بين مات موردوك ودير ديفل. والتضاد ده عشان يبان لازم يكون في حد عارف مات موردوك بجد، عارف شخصيته، عارف هو بيمثل ايه ودير ديفل بيمثل ايه. مات موردوك بيمثل سيادة القانون، بيمثل القانون بحذافيره، ودير ديفل بيمثل ان هو ياخد حقه بايده وقانون الغاب. والاتنين دول كونهم موجودين في شخص واحد شيء عظيم، ولكن مش هيبقى عظيم بجد غير لو حواليه ناس عارفينه. ودول كان بيمثلهم فوجي وكارين، واما موتت فوجي وبعدت عنه كارين في الجزء الاول ما بقاش في حد عارفه، وساعتها التضاد ده ما بقاش ليه اي قيمه. في الجزء ده انت مبين التضاد جدا، رجعت كارين، جبت بولز اي، جبت ويلسون فيسك، الثلاثه عارفين مات موردوك وعارفين دير ديفل وعارفين حقيقتهم. وده خلق دراما شخصيات، رومانسيه، والعاب عقل حلوين جدا. لو جينا للاكشن، فالاكشن في الموسم ده في احسن احواله، رغم ان الاكشن في الموسم الاول كان حلو برضه. اكشن دموي مجنون روش في كتير من الاوقات، وده عشان معانا بولز اي ومعانا دير ديفل. بولز اي استعراضي وسايكو في قتله لاعلى درجه، ودير ديفل دلوقتي بقى عصبي وما بيعرفش يسيطر على عصبيته. والمزيج ده اما بيجتمع مع بعض في فايت واحد بيبقى من احسن واروش ما يمكن. ده غير طبعا الطور اللي في الزريبه اللي اسمه ويلسون فيسك، ده بيخش بدماغه حرفيا. ضيف على كل ده بقى روشنة جيسيكا جونز وسورد مان. رغم غياب ذا بانشر الا ان كل دول خلوا الاكشن في احسن احواله. Take this city back. نيجي بقى لدراما المحاكم، واللي فاجئتني جدا. انا كنت متخيل ان مفيش وقت نقعد في محكمة لان احنا في ذروة الحدث، واذ فجأة ذروة الحدث تحصل في المحكمة نفسها. دي من اروش 3 حاجات في الدنيا. المحاكمة الاخيرة من اجمل ما يمكن، رغم ان دعونا نواجه الحقيقة كتير منها متأثر بفيلم A Few Good Men، ولكن الحلقة عظيمة والفيلم اعظم. You don't have to answer that question. I'll answer the question. You want answers? I think I'm entitled. You want answers? I want the truth. You can't handle the truth. لو جينا نتكلم بقى عن دراما الشخصيات فحدث ولا حرج. عندك شخصيات كتير اتناولنا الدراما بتاعتهم بمنتهى الجدية. اتناولنا دراما بولز اي حلو جدا، اتناولنا دراما مات موردوك مع بولز اي بمنتهى العبقرية، اتناولنا دراما موت فوجي بمنتهى الجمال. وكل ده خلى دراما الموسم ده ممتعة جدا، مؤثرة لأقصى حد. وطبعا دراما ويلسون فيسك. ويلسون فيسك من أعظم الممثلين في المسلسل ده، ولكن في السيزون ده تحديدا ليه كام أداء عبقريين. سيبك بقى انه مسلسل سوبر هيروز، ليه كام اداء في السيزون ده محدش يعرف يعملهم غيره. الحزن، الانكسار، الغضب، كل دول بيعملهم بمنتهى السلاسة. تشوف وحش وتشوف طفل في نفس اللحظة. وعشان نكمل دراما الشخصيات لازم نتكلم عن مات وكارين. الاتنين دول مع بعض منتهى العبقرية. مات لسه مش قادر يسامح نفسه كدير ديفل على الغضب اللي بقى جواه وعلى كمية العنف اللي بقى فيها. تخيل كمية العنف اللي كارين بقت فيه، ودي العبقرية. مات لو محتاج وقت كتير جدا عشان يتصالح مع دير ديفل، فمحتاج وقت اكتر عشان يتصالح مع كارين. البت بقت عنيفة لدرجة عبقرية، تربية فرانك كاسل. وده بالنسبة لي هيخلق دراما ما بين الشخصيتين، تضاد ما بين الشخصيتين، بالذات ان هما بيحبوا بعض، فالعلاقة هتبقى اجمل. بالظبط، كل ما تعقد الدنيا العلاقة تبقى اعظم. وطبعا مثلث الحب اللي الثلاثة فيه من يوم ما اتولدوا، كارين بيج، فرانك كاسل، مات موردوك. تقريبا المثلث ده مكمل معانا، فربنا يستر.
كل الحاجات دي المسلسل عرف يوزعها بمنتهى العبقرية عشان يبقى مسلي مؤثر ممتع اكشن، كل حاجة انت عايزها. ده غير طبعا بعيدا عن الحرق، الموسم ده حصل فيه كام حدث ايقونيين هيفضلوا مكملين معانا، وهنفضل فاكرين ازاي حصلوا وتأثيرهم على الشخصيات وتأثيرهم علينا. اخص بالذكر تسلسل النهاية اللي من اعظم التسلسلات اللي في الدنيا، وطبعا مأساة ويلسون فيسك وعودة مات موردك، كل دول احداث ايقونية بمعنى الكلمة. وطبعا في شخصيات كتيرة اتطورت معانا، اخص بالذكر تطور شخصية ويلسون فيسك وتطور شخصية كارين بيج. عظمة عظمة. بمناسبة العظمة تعالوا بقى نروح للسلبيات. Are you ready? مبدئيا لو الحلقه بتاعت ذا بانشر ما فيهاش تفسير منطقي ذا بانشر ما ظهرش ليه، انا هخرب الدنيا. وطبعا لو فيلم سبايدر مان ما فيهوش تفسير منطقي سبايدر مان ما ظهرش ليه، انا هخرب نفس الدنيا. اخيرا هل ينفع اقول ان انا النهايه ما عجبتنيش؟ وهنا اقصد النهايه نفسها مش تسلسل النهايه، لان تسلسل النهايه عبقري، ولكن النهايه تحديدا لحظه التخلص من الشر. ايه اللي انتوا عملتوه ده؟ فرانك كاسل يعرف اللي انتوا عملتوه ده لو عرف هيخرب بيتكم. مش خرق القانون ذا بانشر لوحده، ده خرق القانون دير ديفل، ده خرق لاي قانون. يعني ايه؟ يعني ايه بجد؟ مش عايز اوضح انا بتكلم عن ايه تحديدا عشان الحرق، ولكن اللي شاف اكيد فاهم. بس كده، هي دي مشكلتي الوحيده مع الموسم. اخيرا الموسم ده من احلى المواسم اللي في الدنيا، موسم عبقري. معرفش الدنيا هتمشي ازاي في الموسم الثالث وده محمسني، معرفش غير ميوز. اخيرا لو عجبك اللي احنا قلناه ما تنساش تدوس لايك، قول لي رايك في المسلسل في الكومنتات، اشترك في القناه وشغل زر الجرس عشان يجي لك كل جديد. في الفيديوهات القديمه يمكن حاجه تعجبك. سلام.